مساء الخير عليكم ومرحبا بينا، مرحبا بكم عندنا، مرحبا بينا عندكم، لان حنا دابا على اتصال بكم وداخلين لديوركم. مرحبا بكم معنا في هذا لو لايف اللي اورغانيزي باغ لا ام سي، اللي هي واحد الجمعيه ديال لي بروفيسيونيل ديال لا سونتي مونتال شي لي زونفون لي زادو وعند الكبار ايضا. واللي جاتهم الفكره بسبب هاد الحجر الصحي انهم يتواصلوا مع الاباء ومع الناس اللي يعني يمكن يتاثروا بهذا الحجر الصحي جوج مرات في النهار طيله الاسبوع، باش نحلوا المجال يعني الاسئله ديالكم، التخوفات ديالكم، اننا نشاطروا معكم ونشوفوا كيفاش نعاونوكم بالنسبه لهذا الظرف اللي هو ظرف صعيب بالنسبه للناس كاملين، واللي صعيب اكثر بالنسبه للناس اللي عايشين واحد حاله ديال الهشاشه. انا مني اقترحوا عليا هذا لو لايف اختاريت انني نهضر في واحد الموضوع اللي هو تيخص اباء الاطفال والمراهقين ولا حتى كاع الشباب اللي عندهم اعاقه نفسيه. يعني غنطرقوا هنايا الحاله الخاصه ديال هذوك الاطفال والمراهقين اللي عندهم صعوبات في الفهم او صعوبات في التواصل، واللي هذا التغيير الناتج على هذا العزل الصحي غادي يجي يزيد يكثر من الهشاشه ديالهم، غادي يعطيهم خوف، غادي يعطيهم تساؤلات اللي يمكن واما ما يقدروش يعبروا عليها ولا ما يفهموش شنو واقع لهم. غادي يجعل انه كاين واحد التغيير اللي هما يمكن ما يستحملوش. حنا كنعرفوا بان مثلا في حاله التوحد كتكون صعوبات على الاطفال والمراهقين انه يتحملوا التغيير، وهذا تغيير كبير، يعني ماشي شي حاجه سهله. داك الروتين كلها اللي كانت عندهم ديال انه كينوضوا في الصباح يمشيو مثلا للمدرسه او الجمعيه، او كتجي عندهم المربيه للدار، يعني كل واحد على حساب يعني الخصوصيات ديالو. مي على اي حال كل واحد كان عنده واحد لا روتين اللي كان مولف بها واللي تغيرت. حنا كبالغين جاتنا صعيبه، ولكن حنا كنهضروا مع بعضياتنا، كنتواصلوا، كنعبروا على المشاعر ديالنا. الوغ السؤال هو هذا، هو كيفاش هاد الوليدات غادي يعيشوا هاد التغيير، كيفاش غيعبروا عليه. غالبا ما عرفتش، ما نقدرش نقول غالبا، ولكن غادي يكون واحد التعبير اللي هو الا ما كانش اسمحوا لي كاين مشكل، غادي يكون التعبير غالبا بالتصرفات، باضطرابات في السلوك، اضطرابات في النوم، اضطرابات في الاكل، رفض ديال يعني داك لي زاكتيفيتي اللي غادي يقترحوا عليهم مثلا والديهم. هادشي كله غنطرقوا ليه ونحاولوا نشوفوا كيفاش الى نظمنا الحياه ديال هاد الاطفال وكيفاش جوستومون ننظموها. وحنا غناخذوا بعين الاعتبار الصعوبات ديالهم باش يفهموا، الصعوبات ديالهم باش يسولوا، الصعوبات ديالهم باش يتحكموا في الاحاسيس ديالهم، لان يعني المشاعر اللي كتضغط علينا حنا كتضغط ايضا على هاد الوليدات. وبالتالي الدور ديالنا حنا كاخصائيين والدور ديالكم نتوما كاباء، لان نتوما اللي جالسين معاهم في الدار، انكم يمكن الا فهمتيو كيفاش هما كيعبروا على الاحاسيس ديالهم، غادي تعرفوا كيفاش تواكبوهم، باش ان شاء الله ان شاء الله نخرجوا من هذه الفتره يعني بلا ما يكون واحد الوقع سلبي كتير علينا وعلى وليداتنا ان شاء الله. دونك غادي نبداو بالعموميات. الوغ انا كندخل في هاد، يعني الاعاقه هو كل ما يعيق الانسان في الحياه ديالو، سواء كان تاخر عقلي، سواء كان مشكل ديال التواصل اللي كنلقاو مثلا في التوحد. وحنا كنعرفوا بان التوحد درجات، كاين درجات يعني مختلفه بالنسبه للتوحد. كاين مشكل ديال التواصل ايضا ولا ديال الفهم بالنسبه لبعض الاطفال اللي عندهم ايضا صعوبه في الكلام. كاين الطفل مثلا اللي يعني الذكاء ديالو كافي، ولكن غيلقى صعوبه في انه يعبر بالكلام على المشاعر ديالو. كل ما كان التعبير بالكلام يعني صعيب، كل ما كان الاحساس والتحكم في الاحاسيس كيكون صعيب، وكيعطينا هذا الشيء اضطرابات في السلوك وفي النمط ديال العيش ديال الطفل.
السؤال، بعض الاسئله اللي كتطرح هي كيفاش نشرح للطفل ديالي هذا التغيير. اللي كنقول للاباء اللي كي يعني يطرحوا هذا السؤال، اللي كيتواصلوا معايا، هو انه على حساب المستوى ديال الفهم ديال الطفل. الا كان الطفل عنده واحد المستوى في الكلام، يعني كيقول بعض الكلمات وكنحسوا بانه في الحياه ديال كل نهار كيفهم بعض الاشياء، غادي نحاولوا نستعملوا انطلاقا من الكلمات اللي هو كيفهمهم جمل قصيره، ما نطولوش بزاف، واللي فيها المفهوم اللي هو محتاجه. شنو محتاج هاد الطفل يفهم؟ الا كان مثلا عنده، حيت غادي ناخذوا لي نيفو، لان واخا يعني كنهضروا على الاعاقه، ولكن الاعاقه فيها درجات. حنا دابا خدينا الدرجه ديال الطفل اللي عنده صعوبات ولكن في نفس الوقت كيتواصل كيهضر ويمكن كيسال او ما كيسالش. شنو يمكننا نقولوا له؟ يمكننا مثلا نمشيو من الكلمات ديالو، الا كان كيعرف شنو هي كلمات حشره ولا كفر ولا جرثومه ولا بخوشه مثلا، غادي نقدروا نقولوا له بانه كاين واحد البخوشه مثلا اللي ما كتشافش بالعين، اللي كاينه في الخارج ديال المنزل ديالنا، اللي جات ما كانتش من قبل وجات دابا، وهي كاينه غير في الخارج ديال المنزل ديالنا، ولا خرجنا عندها ما غاديش تجي عندنا. داكشي علاش حنا ما بقيناش كنخرجوا كنبقاو في دارنا، حيت الدار ديالنا ما فيهاش. يعني خصنا نطمئنوا هذاك الطفل، وانه بابا وماما جلسوا معاه جوستومون باش يواكبوه في هذه الفتره، حيت ما غاديش يبقى يمشي للمدرسه او ما يبقاش يمشي للجمعيه، ولكن حنا باباك وماماك غيكونوا معاك، غادي يلعبوا معاك، غيديروا معاك دي زاكتيفيتي. دونك غادي نعطيوه المعلومه على قد داكشي اللي غادي يفهم، وفي نفس الوقت غنعطيوه لي زالتيرناتيف، يعني شنو يمكن له، شنو غيوقع في حياته. اوكي، ما يمكنليش نخرج، ولكن ما يمكنليش نخرج، بابا وماما جالسين معايا في الدار، ولكن ومن بعد. دونك سي تري امبورطون تو دو سويت اننا نعطيو للطفل شنو غادي يوقع، ها شنو غادي نديرو، ها شنو يعني شنو غادي يكون من بعد. بعض الاطفال واحد اخرين اللي ما عندهمش هذه القدره على الفهم ديال الكلام بحال هكا، او انهم يسولوا. ماشي بحال الطفل بعدا ما سولش انه ما مخلوش او انه ما كيتسائلش. يمكننا حنا نسابقوا الاحداث ونمشيو نفسروا ليه، واخا ما هو ما يجيش يسولنا، والا الا ما فسرناش نفسروا له غادي نوصلوا حتى يطير في السلوك ديالو، عاد غنقولوا شنو هو المشكل. دونك غادي نمشيو نفسروا ليه يعني شنو وقع، واخا الا كان الفهم قليل ماشي ولا بدا نفسروا شنو واقع بالنسبه للكورونا في حد ذاتها، وبالنسبه للفيروس، وبالنسبه لا، يمكننا نفسروا مثلا فقط انك ما تبقاش تمشي للمدرسه، وانك غادي نبقاو في الدار، وانه غادي نديروا دي زاكتيفيتي في الدار، وان ماماك وباباك معاك كاينين. وفي حاله الطفل اللي ما غيقدرش يفهم حتى هاد الجمل هكا البسيطه، غادي نستعملوا فقط دي زيماج، تصويرات، باش ننظموا له الحياه ديالو. لان هاد الطفل خاصه الاطفال التوحديين اللي يخلعهم هو انه كاين واحد التغيير، وانه ما قادرينش انهم هما ينظموا، يديروا واحد لورغانيزاسيون بالنسبه للوقت ديالهم، وبالنسبه لي ريبير دون لو طون اي دون ليسباس. دونك شنو غادي نديروا؟ غنستعملوا التصاورات اللي كاينين سور انترنت، يمكننا نامبريميوهم من الاحسن بالالوان، وغادي نصوبوا معاه لو جورنال ديال النهار ديالو. كل نهار ها شنو غادي نديروا في الصباح. في الصباح انا كنقول في الصباح، ولكن بوتيتر كو الطفل ما يكونش كاع عنده لو نيفو باش يفهم شنو هو الصباح، ولكن ملي غادي نستفلوا التصاورات وحده ديال لي زاكتيفيتي ديال النهار، وكل نهار ملي غادي نوض غنمشي ناخذوا داك التصاورات ديال لاكتيفيتي اللي غادي نبداو بها النهار، ومنين نساليو غادي نخبعوها في واحد لا بتيت بواط، ونجبدوا التصاورات الثانيه، وعاود نكملوا لاكتيفيتي، نعاود نخبعوها وحنا ماشيين. الطفل بشويه بشويه غادي يفهم بانه هذا هو لو ريتم الجديد. غادي يصعب بوتيتر انه يتاقلم معاه في الاول، ولكن يعني الطفل خصو واحد الوقت، واحد المده باش يتاقلم، ولكن مع الوقت كيجي داك التاقلم، ينزل التخوف ديال الطفل، وكينزلوا اضطرابات ديال السلوك. يعني هاد الشيء بالنسبه للاطفال اللي ما عندهمش لو لونغاج. مثلا بالنسبه للاطفال اللي عندهم ان بتي روتار، كيسولوا كيهضروا يمكننا حتى هما خصنا نقولوا لهم بانه راه حنا جلسنا في الدار، ولكن ها شنو غادي نديروا. باباك وماماك غيكونوا معاك في الدار، خوتك معاك في الدار، شنو يمكن لك، هل لي زاكتيفيتي اللي غادي نديروا، يعني هذا، ونفسروا لهم علاش ما بقاش يشوف جداتو مثلا، علاش ما يمكنلوش يخرج للزنقه،
مع العلم انه كمان خصنا نخرجوا هاد الوليدات. انا سالت في جمعيات ديال الاباء ديال الوليدات اللي عندهم توحد، وقالوا لي بانه يمكننا نخرجوا الوليدات ديالنا ملي كيكون عندهم صعوبات بحال هكا. وانا كنقترح كاع الا خرجوا خفنا كاع يعني يوقع شي مشكل ولا هذا، نخرجوا معنا ورقه بانه هذا الوليد عنده مشكل، ولكن ما نتعداوش واحد المسافه طويله، نبقاو قراب من الدار وما تكونش مده طويله. وباش نساعدوا الطفل جوستومون مدام شيماء كتبات لي بلانين فيزوال ايفيكتيفمون. دايوغ جبت واحد المثال هنايا ما عرفتش واش غادي يبان لكم مزيان، ديال ان بتي بلانين فيزوال بالتصويرات، على حساب كاين الاطفال اللي كيقراو توحدين مثلا اللي كيقراو، كاين الاطفال اللي عندهم ان روتار وكيقراو، كاين اللي ما كيقراوش، وبالتالي ملي كنديروا تصويرات بحال هكا ما عرفتش واش كيبان لكم كيقدر هذاك الطفل يفهم المراحل اللي غادي يدوز بها النهار ديالو. يمكننا ايضا نستعملوا داك لي تايمر ولا لو بيب ولا لا سونيت دالارم ديال التليفون باش ننظموا اوسي لو ديبي اي لا فان. سي تري امبورطون بالنسبه للوليدات انه حيت فسافي في ليكول مثلا الاستاذه كتشرح كتقول حنا غادي تتبدا النهار ديالك كتقول هذا الصباح وكيكون حتى هي عندها دي روبير فيزوال، اش غنديروا الكولورياج ومن بعد الديسان ومن بعد ليستوار ومن بعد و à chaque fois كتقول صافي دابا سالينا جمعوا. الوغ هاد لو ريتم هذا كي مانتوني باغ ان ادولت، اللي لادولت هو اللي كيديرو، يمكننا ندير حنا كاباء نديروه. وبالنسبه للاطفال مثلا التوحدين اللي هما يمكن ما يفهموش، ملي غتقولوا صافي جمع غادي نستعملوا هاد لو بيب لو تايمر باش يعرف لو ديبي اي لا فان، سي تري امبورطون. ويمكننا ايضا باش نجسدوا الطفل التوحدي انه هادشي اللي واقع غير مرحله. يمكننا في ان تابلو نرسموا دار ياك، ونرسموا مدرسه ونرسموا نرسموا دار ونرسموا مدرسه ونفسروا نديروا واحد بيناتهم. لا غنرسموا بجوج بهم فيهم مدرسه فوالا، وبيناتهم غادي نديروا واحد الطريق. يعني كنتي في المدرسه ودابا غتبقى في الدار ومن بعد غتعاود ترجع للمدرسه. كل شيء عند الطفل اللي عنده صعوبات في الفهم وفي التواصل كل ما جسدناه كل ما رجع ملموس، كل ما الطفل كيفهموا احسن وكيستوعبوا احسن. وكل ما يعني بقينا بالكلام، الكلام كيصعب شويه. اذا ناخذ بعين الاعتبار هذه الخصوصيه ديال هاد الوليدات باش نساعدهم انهم نواكبهم في هذه الفتره. مرافقات طفل التوحد بحكم الظروف اللي كاينه دابا ما بقيتش كنخدم معاها. الوغ جوستومون هذا السؤال لاله شيماء مهم. انا قبل ما ندير هاد لو لايف مشيت سولت ولقيت بانه كاين جمعيات اللي ايزون مانتونو لو ترافاي ديال المربيات مع الوليدات اترافير سكايب، اي جي فيو دي فيديو سي مانيفيك. الوليدات كيخدموا والام ولا الاب جالس حداهم وكاين المحفز الا كان الطفل المولف كيخدم بالمحفز ويكونوا كيشوف الصوره. فو سافي بالنسبه للطفل التوحدي مثلا يعني هو عنده صعوبه ديجا في التواصل وكيكون عنده واحد لا فاسيناسيون بلي زيكران داكور. دونك لو فيت دوتيليزي ليكران بعض المرات سا لوي فاسيليت لي شوز، ما كتصعبش عليه الامور. اي جو فوز اسور كو جي فيو دي فيديو مانيفيك ديال المربيات خدامين سور سكايب هنا عندنا في المغرب. دونك يمكن لي كاع نقول السميه ديال الجمعيات، مثلا جمعيه ابتسامه في برشيد خلات هذا النمط ديال التواصل ما بين العائلات وما بين المربيات والاطفال اللي كانوا عندها، اي سا مارش تري بيان. المربيه كتقترح واحد لاكتيفيتي والام او الاب كيساعد الطفل انه يدير داك لاكتيفيتي ديالو بالمحفز الا كان مولف كيخدم بالمحفز. قبل ما نجاوب اللي بغيت نكمل هو انه هذوك لي زاكتيفيتي اللي داك لو بروغرام دو جور اللي درنا للطفل، الهدف ديالو شنو هو؟ الهدف ديالو تنظيم الوقت، ولكن خصنا ايضا ننظموا دونك ليسباس المحيط فين كاين الطفل. ملي غنجيو نديروا لي زاكتيفيتي ما نديروش كلشي في نفس البلاصه، ننظموا بلاصه اللعب، بلاصه الاكل،
بلاصه مثلا عندي شي صالون خويتو باش الوليدات، حيت دابا الوليد راه ما جالش بوحدو، راه كاين خوتو معاه. يعني كاين واحد التغيير بالنسبه لكل شيء، واحد البلايصه خويتها باش يلعبوا فيها. وباش نساعد انه الطفل يفهم بانه كل بلاصه تتصلح شي حاجه، والبلاصه ديال النوم كنستعمل encore une fois دي فوتو ديال بلاصه الماكله كنعلق فيها في الحيط تصويره ديال الاكل، البلاصه ديال الخدمه لو ترافاي اتابل تصويره ديال لو ترافاي اتابل، البلاصه فين كاين لو جو ليبر تصويره ديال لو جو ليبر. وهذا الشيء غادي يساعد. الا كان ما عنديش ليسباس، ما عنديش ليسباس فين ندير هذا الشيء كامل، غادي يمكن لي مثلا بحال دابا هذيك الطبله هي اللي كنخدم فيها وهي اللي كناكل فيها، كيفاش غادي يمكن لي نعني للطفل انه هذا وقت الخدمه وهذا وقت الماكله؟ غادي نبدل القلع ديال الماكله، غندير واحد القلع اللي فيه تصويرات ديال الماكله، ومني غنسالي بالماكله غادي نحيدو، ومني غادي يجي وقت الخدمه وغادي يكون في البروغرام ديالي وصل وقت الخدمه غنحيد القلع ديال الماكله ونحط قلع اخر اللي خاص بالخدمه. وهنا الطفل خصوصا بالنسبه للاطفال التوحديين ملي كنعطيهم ان روبير فيزوال، مرة كيتقطع سي با غراف، جيسبر كو ما يوقع لناش ان بوغ في الوسط. الوغ فوالا مدام ريان قالت لي سيونس دورتوفوني بسيكوموتريسيتي سون اريتي، وي مي سي با غراف. Vous savez لو ترافاي ديال الترويض هو واحد العمل على المدى الطويل، ماشي حيت غيتحبس شهرين ولا هذا راه غادي يكون يعني واحد التاثير سلبي بزاف. مع العلم انه يمكن لكم جوستومون تبروفيتيو من هذه الفتره باش داك لي موفمون ولا داك الخدمه اللي كانوا كيخدموا معاكم لي زورتوفونيست ولا لي بسيكوموتريسيان مع وليداتكم، تحاولوا تنتوما تديروها. اللي تنأكد عليه هو انه ملي غنبغيو نخدموا مع هاد الوليدات يعني داكشي نيت اللي كانوا كيخدموا مع فيه في الجمعيه ولا هذا، غنمشيو بالامور اللي كيعجبوهم، نبداو توجور بالامور اللي كيعجبوهم ونبداو توجور بالامور اللي كتجيهم سهله، عاد من بعد بشويه بشويه الا بغينا، حيت دابا الاباء لا خصني نخدم معاه بزاف هو ما ولفش يخدم معاه وباغي يطلع له النيفو، ما كنطلعوش النيفو. هذه ماشي فتره ديال تطلع النيفو، هذه فتره ديال اننا نساعدوا الوليدات انهم يشغلوا وقتهم، انهم يرتاحوا، انهم ما يكونش عليهم ضغط نفسي، انهم ما يكثروش عندهم اضطرابات في السلوك بسبب هاد الضغوطات كلهم. هو اصلا ما مولفش انك انت كتخدم معاه، دونك بعض المرات غيكون رافض انك تخدم معاه اصلا. دونك داكشي علاش الا زدتي على داك الرفض انك تضغط عليه، سير معاه في داكشي اللي هو تيعجبو، سبق دائما لي زاكتيفيتي اللي عزيزين عليه، عاد من بعد بشويه بشويه على ما يتاقلموا الوليدات. الا بغيت ندخل شي حويجه جديده، ولكن من الاحسن البساطه. الهدف ماشي انكم تعلموا وليداتكم شي حاجه يعني انديسبونسابل دابا، الهدف انكم تواكبوهم باش ما يطلعش عندهم الخوف وما يبانش عندهم اضطراب في السلوك. الوغ امينه راجي اشكر الجمعيه المغربيه لعلم النفس امسي على المجهودات التي تقوم بها من اجل الدعم النفسي في الوقت الحالي. وي افكتيفمون شكر جزيل للجمعيه، فريمون سي اون انيشيتيف تري لوابل. ريان ادم لي زونفون هيبر اكتيف كو فير افيك او، هذا الموضوع هذا يا اون كوليغ اللي غادي تهضر عليه جو بونس الاسبوع الجاي ان شاء الله. دونك نخليها هي يعني تهضر فيه. ما عدا نهضر لكم انا مثلا على ليبر اكتيفيتي اللي غتبان عند الاطفال اللي عندهم جوستومون اعاقه نفسيه، عند توحد او تاخر او صعوبات في الفهم او صعوبات في الكلام. هاد اضطرابات في السلوك ولا هاد الحركيه الزائده حاجه عاديه، لانه قلنا كاين تغيير، لانه كاين خوف، ولانه كل ما قدرتش نعبر على الخوف بالكلام كل ما غادي نعبر عليه بالجسد ديالي. وهنايا فاش حنا ديجا حنا خايفين كاباء، دونك حنا خصنا نتحكموا في الخوف ديالنا، خاصنا نساعدوا بعضياتنا. الوغ جوستومون il faut profiter de l'occasion du fait que les deux parents ابريوري في اغلبيه الاحيان دابا لي دو بارون كاينين في الدار، نتعاونوا ندير واحد لو غولي، مره الاب مره الام، باش ما نعياوش، لانه الى طولت المده غادي نعياو. في البروغرام خص يكون ان طون دو جو ليبر فاش الطفل يقدر يلعب بوحدو،
دونك وهذاك الحركه الزائده خصنا نتقبلوها شي شويه، نتقبلوها لانها كتساعد الطفل على انه يفرغ. وداك الشيء علاش في البروغرام بغيتكم ديروا دي زاكتيفيتي فيزيك. ومني تبغي ديري لاكتيفيتي فيزيك ولا مني تبغي اسيدي دير لاكتيفيتي فيزيك مع هاد الوليد، خصوصا بالنسبه للطفل التوحدي ولكن حتى الطفل اللي عنده تاخر، لبسوا اللبسه ديال السبور باش يفهم اونكور اون فوا. احنا اونكور اون فوا كنجسدوا واحد المفهوم انه دابا كاينه لاكتيفيتي فيزيك. دونك تجسيد المفهومات هي شي حاجه مهمه بالنسبه للاطفال اللي عندهم صعوبه في التواصل، وخرجوهم يلعبوا شويه حدا الدار، سي تري امبورطون. حاجه اخرى، هاد الوليدات راه ماشي بوحدهم في الدار، معاهم خوتهم. دونك غادي يمكننا نستعنوا بالخوت، ولكن كنأكد عندك ماشي نستعن بخوه ولا بختو نقول له اجي تعاوني فيه، خوك عنده صعوبات هذا وانا هذا اجي لا، ما خصناش، بالعكس. هاد لو مومون خصو يكون بوزيتيف بور تو الموند. جو بونس كو قليل فاش كيوقع اننا كنجلسوا مع وليداتنا كلنا مجموعين، وهذا رب شيء يعني الواحد كيكرهو كيصدق فيه شي حاجه مزيانه. ناخذوا بالعكس، اون بو اتر ميدياتور. شتي ملي كيكون داك الوليد اللي عنده صعوبات كيلعب مع خوه ولا اختو اللي ما عندهاش صعوبات، هذاك الطفل اللي ما عنده صعوبات باغي يلعب مع الطفل خوه ولا اختو، ولكن ما كيعرفش كيفاش. الدور ديالنا في هذه الفتره اللي حنا حاضرين وعندنا لقيت اننا نكونوا ميدياتور، حنا نساعدوهم انه يفهموا بعضياتهم ويفهموا كيفاش يتواصلوا مع بعضياتهم، وبالتالي هما غيدوزوا وقيت زوين، وحنايا غادي نكسبوا اننا شاركنا واحد الوقيت مع وليداتنا. الوغ دكتوره ابني، الوغ مريم وعبد الرحمن، ابني كثرت عنده الحركه ورفرفه من بعد ما اختفت اعراض كثير ديال التوحد، رجعت له في هذه الايام، وزاد اضطراب النوم، ولا يخاف من الليل، يفيق يبكي يقول لو جور وحتى فقد الشهيه. سي تو تافي نورمال ام مريم وعبد الرحمن، تو تافي نورمال. هذا تعبير على الخوف ديالو، يعني ما فهمش هذا التغيير هذا اللي وقع. وصافي كيفاش جاتني انا الفكره ديال هذا لو لايف، باسكو او ديبي ديال الحجر الصحي جي ريسو دي باسيون، اي جي ريسو ان ادوليسون هو في جمعيه. ومني دخل عندي لا كونسلطاسيون مع عمرو هذاك الادوليسون ما كيبقى ماشي جاي. لاحظت بانه كاين واحد مالوغوزمون سي ان ادو اللي ما كيعبرش، كيهضر ولكن ما كيعبرش. اي دوكو جي كومبري داك الساعات بانه شنو اللي جعلو طارب هذا الوليد، لانه ولو انه كبير هاد التغيير ما تشرحلوش، ما فهمش. هذيك السيده المربيه اللي كان كيشوفها كل نهار ما بقاش يشوفها، الطوبيس اللي كان كيجي يديه ما بقاش كيجي يديه، الاب ديالو اللي ما كانش كيكونش معاه في الدار جا كيكون معاه في الدار. دونك هنا فاش جاتني الفكره انني نهضر في هذا الموضوع لانه حزني في قلبي. دونك استحملوا هاد التصرفات ديال الا رجعوا الحركات اللي هما المتكرر اللي كنسميوهم لي ستيريوتيبي، سافو دير كو الطفل محتاج انه يفرغ، خليه يفرغ شي شويه، ومن بعد عاد الا قدرتي تدخلي معاه في تواصل باش يعني ما يبقاش يدير هذوك غير هذوك التصرفات السلبيه. واخا ديري في البروغرام ديالو، خلي دي مومون ليبر او جوستومون غادي يرفرف ولا غادي يدير حركات تكراريه لي ستيريوتيبي، سي با غراف. اضطراب في النوم اللي غيمكننا نديروه هو انه اون بلوس دو جورنالي اللي درنا ديال لي زاكتيفيتي د النهار، غنديروا واحد لو بتي جورنال، واحد لو بتي بلانينغ ديال النوم، لي ريتويل ديال النوم، داك روتين ديال النوم، روتين النوم. دونك غنبداوه من مثلا العشاء، غنغسلوا سناننا، غنلبسوا البيجاما، غندخلوا للبيت، وهادشي كله بتصاورات وحده من بعد وحده. غادي نديروا واحد البتي مساج. الوليدات التوحديين عزيز عليهم اننا تيكونوا الوغ بون، كاين اللي كيكونوا كيبغيو اننا نقيسوهم في الذات ديالهم، كاين اللي بالعكس كيرفضوا نهائيا، ولكن الاكثريه كيبغيو. دونك الا كان ولدك على حسب الخصوصيات ديال ولدك ولا بنتك، سيري لهذاك لو كانال سونسوريال، يعني الحاسه اللي عزيزه عليه، واستعمليها باش تساعديه على النوم. الا كان تيبغي مثلا موسيقى، ديري له موسيقى، كاين بغي غناء ديري له غناء، كيبغي المساج ديري له المساج. ودونك لو ريتوال بلوس هذاك لاكومبانيمون اللي غادي تساعديه به ان شاء الله يكون خير. ونتحملوا هذوك التصرفات المتكرره لانها عاديه دابا، وما تخلعوش، غادي تمشي من بعد مني غادي يعاود ترجع الخدمه وغادي يرجعوا لو ريتم ديالهم العادي. الوغ مريم سليمه، أنا أستاذة لهاد الفئة، عندي إعاقات متعددة داخل القسم،
اذا استاذه، انا استاذه لهذه الفئه، عندي اعاقات متعدده داخل القسم، وهذا ما يسبب لي مشكل. اطلب منك استاذه افادتي بكيفيه التغلب على هذا المشكل، جزاكم الله خيرا. ميرسي مدام سليمه. الوغ جو بونس هاد السيده كتهضر على قسم ديال سبيسياليزي بور لي زانفون اللي عندهم اعاقات. il faut une formation، خاص تكوين في هذا المجال. راه ما يمكنش انه نجيبوا مربي اللي معمرو ما تكون في مجال الاعاقه ونقولوا له غادي تقابلوا وليدات عندهم اعاقه. ولكن كما قلت قبيله يمكننا نستوحيو من داكشي اللي كنديروا في القسم العادي، ولكن في القسم العادي ديال الصغار. الا كان سورتو عندك الاعاقات ثقيله، غتمشي مثلا تشوفي في اون كلاس ديال الماتيرنيل كيفاش داك الاستاذه مع اطفال اللي بعض المرات يكون عندهم كاع قل في لا توت بوتيت سيكسيون، يعني قبل من 3 سنين مازال ما عندهمش الكلام ومازال ما تيعبروش، كيفاش كتنظم القسم ديالها باش هذوك الوليدات كياخذوا يشدوا الريتم ديال كل نهار. وهنا غادي يمكن لك تستوحي ايضا من هاد التجربه هذه وديري تصاورات، ولكن فوا لي ليغ. ومن بعد ملي كيكونوا اقسام بحال هكا جينيرالمون كيكونوا اطفال قلال، خاص يكون ان بروغرام على قد الجهد ديال كل طفل. ما يمكنلكش الا كان عندك اعاقات متفاوته ما غاديش يمكن لك انك تقريهم بحال اللي كتقري قسم عادي، ولا خاصك تعطي دي زاكتيفيتي على قد القياس ديال كل واحد. سورتو واحد الحاجه اللي ناقصه عندنا، نديرو دي بروجي. عندي مثلا 5 الاطفال عندهم اعاقات، نجلس مع الوالدين ونشوف شنو هو لوبجيكتيف، فين باغي نوصلوا، شنو باغي نوصلوا، ونديرو دي زوبجيكتيف سور لو كور تيرم، لو موين تيرم اي لو لون تيرم. بغينا لوتونومي نخدموا لوتونومي. انا نفضل يجي واحد الطفل للمدرسه 2-3 المرات في الاسبوع ونكون عندنا دي زوبجيكتيف ونخدموهم، بلوتو كو يجي سيمانه كلها وما نعطيش وقته باش نخدم معاه. والله المعين، جو سي كو سي با فاسيل انه يكون واحد ما مكونش في هذا المجال ونعطيوه انه يرافق هاد الوليدات. داكشي علاش كاين جوستومون الجمعيات اللي كيديروا التكوين المستمر للاساتذه، ويعني هذه انيشياتيف مزيانه. سوني بعد هذا ما كنعرفش نقراهم. ما فهمتش واحد السؤال. ايمن، خدامين على نتفاداو اي انتكاسه للوراء وتتأقلم البنت مع الوضع الجديد، وتواصلنا مع المدرسه والمربيات عبر الواتساب، ومن هذا المنبر تنشكروا لا ميزون دي سونج. effectivement je sais justement je pense que اغلبيه ديال الجمعيات، انا عطيت مثال ديال جمعيه ابتسامه حيت توصلت بدي فيديو هذا، مي جو سوي سور كو جمعيات بزاف اللي داروا هاد المبادره ديال انهم يكون تواصل، يعني ولو حتى ما غتخدمش معاه كاع مثلا هذيك المربيه، غير انه يتواصل معها ويشوفها بانه مازال كاينه. فصافي لي زونفون بعض المرات مني شي حد كيخفى على النظر ديالهم كيجيب لهم الله بانه ما بقاش ما كاينش، وهذا كيمكن له ينتج عليه واحد الخوف. وبالتالي بعض المرات غير داك التواصل غير بالكلام، ولو انني ما نخدمش مع الطفل، انني غير نفسر له. كاين مثلا عطيت المثال ديال لي زادوليسون محتاجين انه نفسروا لهم راه واحد المده، راه واحد الفتره غادي نحبسوا كما قلت لكم هذاك لو ديسان ديال لا ميزون بيناتهم بلوتو الجمعيه والجمعيه وبيناتهم ان تونيل ديال لا ميزون. ان انفون مثلا كي ان روتار وليكتور كيقرا يمكن له يفهم، وحيلا حطيت له هذا لو روبير مثلا قبالته دائما فوق ما غادي يحس بانه تلف، غادي يمكن له نرجع انا وياه ونقول له انت شتي دابا انت كنتي كتمشي للجمعيه ولا للمدرسه ديالك وان شاء الله غادي تعاود تمشي، ولكن كاين واحد الفتره بيناتهم الوسط هي اللي غنجلسوا فيها في الدار، وفي هذه الفتره ها شنو غادي نديروا، غادي نديرو ان بلانينغ، غادي نديرو ونجسد نرسم نجسد، غادي نديرو واحد الوقت ديال اللعب، واحد الوقت ديال التعلم، واحد الوقت ديال الرياضه، واحد الوقت غندخل معايا غندخلوا للكوزينه. انا جبت هنايا ايضا بحال دابا فوالا مثلا ايدي على ميزون كيفاش يحط الطبيله ديالو ولا ديال الناس، دي زاكتيفيتي سامبل بحال هكا اللي غادي يمكننا نقترحوهم، ماشي شي حاجه اللي صعيبه بالاواني ديال الدار.
دونك هادشي كله يمكن نديرو تصاورات ديال هاد لي زاكتيفيتي. اليوم غنديرو لاكتيفيتي فلانيه، وهذا غادي يسهل على وليدات انه يفهمونا. وميرسي السيدات وصلت السيد ولا السيد ايمن، السيده اللي تواصلت معنا من لا ميزون دي سانج. ميرسي فيروز، ميرسي مها لوكاش. الوغ كريمه الجهيد، السلام عليكم. بدات تعاني من فرط الحركه وغياب التركيز اثناء الدراسه في القسم. الوغ جوستومون هذا الموضوع ديال فرط الحركه وغياب فرط الحركه ونقص التركيز غتطرق له اخصائيه نفسيه اخرى في الاسبوع الجاي ان شاء الله مع لي ميم لايف ديال لا ام سي. دونك ناشدكم انكم تتبعوهم، لانه هذا اضطراب خاص، خصوصا ملي كيكون فرط الحركه ونقص التركيز ما عندوش علاقه بالاعاقه. دونك هذاك غادي موضوع اللي غادي يطرقوا ان شاء الله الاسبوع الجاي. ما هي تاثير كثره الانترنت على اطفالي؟ وشكرا. الوغ هنا كنهضروا، ما عرفتش كنهضروا على اطفال اللي عندهم صعوبات ولا اطفال اللي ما عندهمش صعوبات. حنا كنعرفوا بانه الانترنت ولي زيكران هادشي كله خصو يكون مقنن. وبالنسبه للطفل اللي عنده صعوبات غادي نقننوه، حيت غندخلوه في البروغرام وغنديروا له التايمر ديالو، غنديروا له البدايه ولا فان ديالو، ولكن غندخلوه لانه حنايا الهدف ديالنا في هذه الفتره ماشي اننا نربيو. عاد حنا غادي نجيو نربيو، هذا ماشي وقت باش غادي نربي الطفل ولا باش غادي نضغط عليه ولا داكشي اللي ما درتش ولا اللي ما كنتش كنشوفه من قبل دابا عاد غادي نبغي لا. هذه فتره ضغط، هذه فتره محنه، هذه فتره فيها خوف، فيها عياء لكل شيء. اذا بالعكس خصنا نديروا الاطمئنان ونميكو شويه، نغضوا النظر شويه على كثره الانترنت وكثره الشاشات وهذا. وبالعكس مثلا الى سي اسامه انت ما عندكش الوقت بحال دابا ملي كتكون خدام انك تدخل مع ولدك الانترنت، دخل معاه الانترنت، شوف واش كيشوف، واش كيلعب، لعب معاه، دير معاه كاريمون لي جو اللي كيبغيو الوليدات، بحال بون لي جو ديال لي مانيت. او كونترير خصنا نستعملوا هاد لي شوز اللي كيبغيو الاطفال باش ندخلوا معاهم في المجال ديالهم. دونك او كونترير بروفيتي دو سيت بيريود وما تكونوش زجريين بزاف، لانه حنا الهدف ديالنا نهبطوا الضغط ماشي نطلعوه. وبالعكس كل ما شتي ملي غادي تواصل مع ولدك في هذا المجال غادي يحس بانه ماشي شي حاجه ممنوعه بزاف، شي حاجه مقبوله ولكن عندها التقنين ديالها، وبالتالي من بعد غادي يستعملها حتى هو بواحد الطريقه مقننه. الوغ اقبال بلاسم، ابني الصغير كثير الحركه وطول اليوم تيشاهد التلفازه، رسوم متحركه، شنو الحل اللي نعمل معاه؟ لو بروغرام. كونوا متاكدين بانه الا دخلتي، خصوصا الا كنتو في الدار، واغلبيه الناس دابا في الدار، لي زونفون الا درتي له ان بروغرام وقلتي له شوف غدا غدير بوحدك، راه ما غاديش يدير وغادي يبقى غير كيجري وكيلعب وكيتبغي يتفرج. ولكن الا درتيو بروغرام نتوما معاه في البروغرام، كرويي موا كلشي الوليدات كيبغيو يكونوا مع والديهم، كلشي الوليدات كيبغيو يشاطروا قيت مع والديهم. الا دخلتيه معاك مثلا الكوزينه تصوبي انت وياه شي حليوه، الا جلستي تلعبي معاه بالباطا مودلي، الا جلستيو تلعبوا ما عرفتش يفرز العدس وهذا، وديروا دي زاكتيفيتي تري سامبل، سويي سور كو غادي يجلس. ولكن الا كان هو اصلا حركي بزاف، ماشي تقول الهدف ديالي غنجلسو النهار كامل يبقى جالس ولا ساعه ولا ساعتين، على حساب الجهد ديال ولدك مثلا القدره ديالو انه يجلس 10 دقائق، انا غنبدا غير ب 10 دقائق، نبدا نلعب معاه ونخدم معاه غير 10 دقائق، ونطلقوا عاوتاني 10 دقائق اخرى، ونعاود نجرو ونعاود يعني نعاود جونشين. وهنا فين قلت لكم غادي نغيروا، ما غاديش تبقى غير داك الام ولا داك الاب اللي هازين الحمل، شويه مع الام، شويه مع الاب، شويه مع الخوت، وحنايا كنغيروا بشويه. وما نساوش اننا نخليو قيت لينا، لانه هادشي كله الا كنا حنا مضغوطين كانت حنا النفسيه ديالنا ما مرتاحاش، وكنا حنا براسنا مقلقين ولا خايفين، ولا غادي ندوزوا هذا الخوف لهذوك الوليدات. وحنا كنهضروا على الوليدات اللي هما ما قادرينش يعبروا على الخوف ديالهم، دونك غنطلعوا من درجه ديال الخوف ديال وليداتنا، وبالتالي غنطلعوا من اضطرابات السلوك ديالهم. ايمن بالنسبه لطلبها المتكرر تخرج من الدار وتمشي للمدرسه، اضطررنا خوفناها من كورونا، وشرحنا لها انها حاجه خايبه، وجابت نتيجه في انها ما بقاتش كتطلب تخرج او تعدى المكان اللي حنا مجموعين فيه كاملين. ايمن معمر الخوف ما كان، حنا كنقولوا كيفاش نهبطوا الخوف. سي فري الخوف غيعطيك اون رياكسيون داك الساعات، وي بحال العصا كتعطي واحد لا رياكسيون ايميديات انه
الطفل اللي كيدير شي حاجه خايبه الا ضربته كيوقف كيحبس، ولكن على المدى البعيد شنو هو الانعكاس ديال هذا التخويف اللي خوفتيو هاد البنيه. دونك على اي حال الا كانت فهمات كورونا والخوف وداكشي، معناتها انها قادره تفهم علاش ما نحاولوش نمشيو الامور بسيطه، ديال انه افيكتيفمون كاين شي حاجه، ولكن حنا كاينين، حنا غنحميوك غير على برا اللي ما يمكنناش. سيروا في الكلام ديالكم شي حاجه اللي كتعطي الاطمئنان والايجابيه بالنسبه للاطفال، وماشي لانه الخوف ايمن غادي يساعدك دابا، ولكن ما عرفناش الانعكاس ديالو عليها، ويمكن من بعد ترجع هي اي وضعيه اللي بانت لها غريبه ولا اي تغيير يزرع عندها واحد الخوف. دونك حاولي تشوفي كيفاش تغيري الامر باش ما نطيحوش في انعكاسات على المدى البعيد. شكرا دينا السلاسي، ميرسي بوكو. alors question donc alors madame Hsna Dbar qui est psychomotricienne, question d'une maman Nawal Bahri. ابنتي تريزومي 21 جد عنيدة وتتكلم وحدها طول اليوم، ماذا أفعل؟ شكرا. الوغ لا تريزومي 21 كيكون عندهم تاخر في الذكاء، وبعض المرات تاخر في الكلام، ولكن بعض المرات كيكون عندهم الكلام كاين بيسكو هاد البنيه كتكلم. عنيده جدا، غالبا هاد العند غادي يكون كان من قبل وغادي يكون تزاد دابا مع الوقت. كما قلت لكم هذا ماشي الوقت باش نحلوا فيه المشاكل اللي كانوا من قبل، وغنجي دابا انا غادي نبغي نحلهم. دابا غادي نمشيو نساعدوا الطفل، نشدو بيديه باش نوصلوه. الا كانت عنيده خصك تشوف الوغ اش غادي نديرو، غاديو اون اناليز ديال لي سيتوياسيون اللي هي عنيده فيهم. شوي سور كو غتكون عنيده في بعض المواقف، والعند ديالها غادي يكثر الا كنا هي فاش كتكون عنيده. انا كنتعصب مثلا، وكان نبقى نغوت عليها، ولا كل ما دخلت في علاقه مع الطفل ملي كيكون عنيد كل ما هذاك العند كيصلح له لشي حاجه، فهمتي؟ كيقول انا ملي كندير هذا التصرف السلبي اللي ان كونها عنيده يعني هو تصرف سلبي، ماما كتكون في الكوزينه ولكن فينالمون ملي كندير كنتعصب معاها وما كنبغيش ندير داكشي اللي بغات، كتحبس داكشي اللي كدير كله وكتجي تهتم بيا. اذا هاد البنيته اللي عندها تاخر كتربط هاد جوج ديال المواقف. العناد ديالي كيعطيني الاهتمام ديال الام ديالي اللي كنصحو به هو انه بالعكس من البنت ديالك تدخل معاك في عناد غادي ما غاديش تهتمي بداك التصرف ديالها بداك الوقت، تخليها حتى تهدن بوحدها وحتى ما يبقاش داك العناد. الحاجه الثانيه تحاولي تاناليزي مع الاخصائي اللي انت متبعه معاه شنو هما المواقف اللي كترجع فيهم عنيده، و جو سوي سور كو غتلقايهم، وملي غتلقايهم غادي تحاول بشويه بشويه تخدمي عليهم باش يحيدوهم وحده بوحده. يمكن لك تستافدي من هذه الفتره هذه باش تخدمي عليهم، ولكن على اساس انك تكوني بمواكبه الاختصاصي اللي متبع البنيته ديالك. الوغ كتكلم وحدها طول اليوم، يمكن باسكو هذيك الطريقه الوحيده باش كتشغل نفسها. الا ما كانش عندها ان بروغرام، ما كانتش مشغوله، يمكن هذيك الطريقه باش الجير سي زونغواس. حنا براسنا بعض المرات ملي كنتخلعوا كنبداو نغنيو شي حاجه في راسنا، كنبداو نغومينيو، كنبداو نرجعوا بعض الافكار. شوفي شنو هاد البنت كتقول، شنو المحتوى ديال الكلام ديالها. الا كانت مثلا كتبقى تعاود داكشي اللي كيدار مثلا في القسم ولا في الجمعيه اللي كتمشي ليها، حطي لها مونيكات ودير لها بانه في داك الفتره اللي كتلعب بالمونيكات مثلا وهي كتلعب لا ميتريس، لان الطفل اللي عنده لا تريزومي عنده لو جو سيمبوليك لو جو ايماجينير يمكن له يلعب هذا اللعب. غتدخلي معاها في هذاك اللعب باش تبدا تعرف بانه يمكن لها تفرغ داكشي في واحد الوقت، ووقت اخر يمكن لها دير حويجات اخرين، تخدم دي زاكتيفيتي تعاونك في الدار، ديري لها ان مساج، ديري لها ان بان، تعاونيها انها تغلاكسا وما تبقاش تحتاج انها تفرغ بهذه الطريقه. alors عادي الشاوي ميرسي بور فو كونساي بريسيو، ميرسي سيدي. حنا هنا باش نعاونوكم. مريم وعبد الرحمن الله يخليك. لانه اصبح يتعامل كلمه لزوجي لانه اصبح يتعامل معه بعنف وعصبيه هذه الايام، ما يفهمش المشكل اللي عنده. الوغ جوستومون حنا هذا الكلام كله جوستومون حيت خفنا من هذه المساله هذه، خفنا انه الاباء هما مضغوطين
وما مولفينش كيشوفوا الصعوبات د وليداتهم، ومني غادي يواجهوا هذوك الصعوبات وغادي يعيشوهم في الحياه ديال كل نهار يمكن ما يتقبلوهمش جوستومون. انا كنصحك ام مريم عبد الرحمن انكم تشوفوا مثلا بحال دابا مع الاخصائي اللي متبعوا او مع المربيه ولا المربي اللي متبع الوليد ديالكم، ويساعد ويدير واحد الجلسه فين تهضروا على هاد الوضع. الكلمه اللي بغيت نقول لهذا الاب هو انه خصنا نتقبلوا الصعوبات ديال الوليدات ديالنا ونستافدوا من هذا الوقت ماشي باش نزجروهم ولا باش نغوتوا عليهم ولا باش نبينوا لهم بانهم كيحبطونا حيت ما كيعرفوش، حيت علمتو الحاجه وما بغاش يشدها، حيت قلت له الحاجه 100 مره. لا، راه ما يمكنش نكونوا فوق الضغط ونبغيو نعلموا. نخرجوا من هذه الفتره وداك الساعات ندير واحد النظام تعليمي ديال الحويجات، نديروا دي زوبجيكتيف. نقترح على هذا الاب واحد الحاجه، قيد لي زوبجيكتيف دابا اللي شاغلينك، قيد الحويجات اللي ما كنتيش كتشوفهم في ولدك وشتيهم دابا في ولدك، ومنين يخرجوا من هذه الفتره شوف الاخصائي اللي متبع الوليد ولا البنيه ديالك ويساعدكم انكم هذا. مي دابا هذا الوقت هذا سهلوا على راسكم الامور، وسهلوا على وليداتكم الامور، راهم كيغليو بالخوف بالانزعاج، شي حاجه حاسين بشي حاجه ماشي هي هذيك ولكن ما قادينش يعبروا عليها. خذوا بيديهم، غيسهل عليكم الامر ويسهل عليهم الامر. ياسين، واش ضروري لوتيست ياخذ دي ميديكامون؟ لا نهائيا. لو ميديكامون فريمون تنستعملوه في حالات يعني قليله بزاف. الى ان اوتيست اللي كيتخدم اللي عنده البروغرام ديالو ديال الخدمه ما يحتاجش لو ميديكامون، سوف الا كان يلاه غادي يبدا ويلاه يعني عاد في الاول بعض المرات كنساعدو، او الا كان لو بروغرام مديور ولكن بقاو اضطرابات السلوك كثيره، او لا الا كان سكولاريزي في مدرسه عاديه وما غيتقبلوش على اضطرابات السلوك، هادو هما بعض الحالات اللي كنستعملوا فيها الدواء بالنسبه للاطفال التوحديين. ما عرفتش انا شحال الوقت باش بديت هاد لو لايف. الى طولت دونك لي جون ديال لاسوسياسيون يعلموني باسكو ما جي با de montre devant moi. Lubna Bouchboua, comment faire avec ma fille autiste car je sens une régression même si j'ai continué le programme à domicile. حبسي le programme à domicile. Le programme à domicile se قرر طرف من البروغرام جينيرال، لانه قبل ما نبداو نكملوا الخدمه مع هاد الوليدات كما قلنا من قبيله خصنا بعدا نوصلوا لواحد الحاله ديال الاطمئنان. لي زونفون اوتيست حنا عارفينهم نيم با لو شونجمون، ils ont besoin d'un long temps d'adaptation، خصهم مده باش يتادابتاو لو شونجمون. دونك حنا يلاه هادي 15 يوم باش جلسنا. سي vous avez enchaîné directement par le programme je pense que ما خداش الوقت باش تستوعب هادشي اللي واقع وباش تانتيغري هاد لو شونجمون اللي وقع لها، وبالتالي فيت دابور un petit planning، دخلي les activités plaisantes، دخلي des jeux، دخلي وعاد فوست منهم شويه ديال البروغرام. ما نظنش سي فري que les enfants autistes عندهم un programme très chargé de travail surtout اللي كيخدموا بلا بي ا، و سي فري كو هاد الفتره يمكن يتراجعوا شي شويه، ولكن راه غير فتره، راه غير مده وغادي تقاضى. يعني حنايا ما غاديش ان شاء الله ما غاديش نبقاو هكا محجور علينا طول الطون. دونك خصنا نتقبلوا انه يكون اون بوتيت ريغريسيون. حنا براسنا تراجعنا في بزاف ديال الحوايج، لو ريتم ديالنا ني با لو ميم، بزاف الحوايج اللي ما كنعرفوش. والاطفال مثلا اللي ما عندهمش صعوبات حتى هما غادي سورمون كيتراجعوا شي شويه، لو ريتم ني با لو ميم. دونك الا كان داك البروغرام قوي بزاف عطيها شويه د الوقت بعدا بور سادابتي او شانجمون، وشوفي شنو فهمت بعدا، واش فهمت بعدا هاد التغيير، واش فهمت علاش ما كتمشيش للجمعيه، علاش الريتم ديالها تبدل، وحاولي تدخلي دي شوز كي فون لابيزي. ومني غتاخذ لا روتين جديده عاد يمكن لك داك الساعات انتيغري البروغرام. مي بيان سور فو با اريتي دو ترافاي، غير هو نقصوا لو بروغرام شي شويه. Alors, Aznak Samiha, merci pour votre intervention. Merci beaucoup. Hanan Mansour. Alors, bonjour docteur, je serre mes dents pendant que je dors, ce qui me cause des douleurs au niveau de la mâchoire et des dents. Est-ce que c'est dû au stress? Quelle est la solution? Je pense que c'est une adulte. Oui, il y a des solutions. Il y a les orthodontistes qui mettent des gouttières pour éviter justement que les dents ne s'usent. Et probablement, il y a un facteur de stress. Donc, il faut demander un avis. إلا بغيتي تبدا بالأورتودونتيست ومن بعد هو يشوف معاك ان افي دان بسي ولا دون لوتر سونس، بجوج يمكن هذا.
Fatih Fleur, vous me manquez, docteur. C'est Rita. J'espère que vous vous rappelez. Bien sûr, Rita, bien sûr. Et ça me fait énormément plaisir d'avoir de tes nouvelles. Je suis très, très, très contente. Et j'espère que tout se passe bien pour toi. Appelle-moi. Je serai contente d'avoir de tes nouvelles. Ouais, je me rappelle très bien. Et alhamdoulilah, j'espère que tout se passe bien pour toi, Rita. Gros bisous. Voilà. Et à ta maman aussi. حمو أي تحدو الأستاذ ده طفل التوحدي الا كيخرج معاه المربي ديالو كيخرج معاه عادي، ولكن الا خرج معاه الاب ديالو ولا اختو كيعذبها. كيبغي يمشي للحانوت ولا يلعب. وي هاد القضيه هادي مي جوبونس هادي بصفه عامه ماشي غير في هاد الفتره هادي. يعني العلاقه ديال الطفل التوحدي مع المربي كتكون ولا المربيه كتكون علاقه مختلفه مع الاباء. علاش؟ اي اوغوزمون. علاش؟ حيت كيبقى داك لو فاكتور افيكتيف ايموسيونيل، كيبقى داك العامل الحسي وتيحس الطفل التوحدي، لانه واخا هو عنده صعوبات في التواصل، ولكن كنأكد على هذه المساله بزاف، انه الاحساس ديال الطفل التوحدي راه بعض المرات كثر كاع من، ماشي بعض المرات، يعني في اغلبيه الاوقات هو كثر كاع من الاحساس ديال الطفل اللي كيتواصل عادي. لانه تصور انه يعني ما نحيدوا لنا حنا لوتي دو كومونيكاسيون، الطريقه ديال التواصل ديالنا. كيفاش غنحسوا بنفسنا؟ اذا الضغط النفسي غيكون عندنا كثير. دونك الاطفال التوحدين كيطوروا واحد المهاره في لا ديتيكسيون ديال الاحاسيس، وكيعرفوا بان الاب ديالو ولا الاخت ديالو ما كيتعاملوش معاه بواحد لا نوتراليتي افيكتيف. يعني ما عرفتش كيفاش غادي نقولها باللغه العربيه. واحد لا نوتراليتي افيكتيف يعني واحد انا بلاتي من ناحيه، يعني ما كاينش، ماشي ما كاينش العاطفه، ولكن واحد العاطفه اللي هي اون ديستانس في العاطفه مع المربي. الوغ كو حنا كاباء وكنت كاب ولا الاخت ديالو كيحس بكم بانكم كتحسوا به، بانكم فو فيبليسي ملي كيتحسوا به بغا. دونك عاش معكم تجارب اللي مني بكى ولا مني تقلق ولا هذا ديتيه البيسري. والطفل التوحدي عنده واحد الربط في المعلومات اللي هو ديريكت. الا واحد النهار بكيت وديتيني خديت داكشي اللي بغيت من عند البيسري، دونك سا فو دير كو سا مارش، اي دوكو اشاك فوا غادي نبقى نبكي باش تديوني. دونك خاص واحد ان بتي بروغرام كومبورتمونتال اللي غادي نديرو بالمساعده بوتيتر ديال المربي في الاول ومن بعد بوحدكم، باش نقصوا من هذا لو كومبورتمون التصرف السلبي. Alors les gens de l'association me disent que je suis à 40 minutes, ça va, on a encore le temps. شكرا ام مريم et ام عبد الرحمن. Merci Rita, je continue, ça va. Tant que j'ai des questions. احنا مقصرين ياك samedi soir, il n'y a pas de problème. Alors, Rita الحلو, je suis Rita الحلو de Casablanca, متشرفين. مدام إيناس أروال القداني بنتي عنيدة بزاف، ما عرفتش كيفاش ندير معاها. on aurait besoin d'un peu plus de détails. السن، واش طفلة اللي عندها صعوبات ولا لا. ما نقدرش هذا اللي نقدروا نقولوا على العناد بالنسبة للطفل، وهذا يمكن يكون موضوع مثلا ديال حلقة أخرى. هو أنه il faut analyser les situations اللي ديال العناد. شنو اللي جعل انها الطفله رجعت عناد، شنو حست من ناحيه الوالدين ديالها باش تعاندت معاهم. وغالبا كتلقاهم بانهم مثلا تيتعاندوا مع الام او الاب، ولكن ملي كيمشيو للمدرسه ما كاينش العناد. اذا هنا خصنا نخدموا العلاقه ما بين الاباء والاطفال ديالهم. يوسف بن طلبه، ابني عمره 4 سنوات ونصف. الحاجه اللي ما عجبتنيش الارتباط ديالو بمشاهده اليوتيوب على الهاتف، مع اني كنلعب معاه وكنقريه شويه. واش سي يوسف، واش هاد الوليد عنده صعوبات ولا يعني طفل اللي ما عندوش صعوبات؟ على اي حال كو سوا ان انفون اللي عنده دي ديفيكولتي ولا ان انفون اللي ما عندوش صعوبات، الى درنا ان بتي بروغرام، نحددوا الوقت، ولكن نوسعوه شويه على داكشي اللي كان في وقت فاش كانت القرايه نهار طويل والوليدات ما كيقدروش يديروا حوايج اخرين. دونك نكونوا شويه مرنين بالنسبه للاوقات ديال الشاشه، سواء بالنسبه للطفل اللي عنده صعوبات او بالنسبه للطفل اللي ما عندوش. داك القرايه اللي كيقراو الوليدات يعني دابا حاليا في الدار راه شي حاجه اللي ما مولفينش عليها.
دونك خصنا يعني نكونوا شويه سوبل معاهم في النظام ديالهم. Alors, merci Mounia Hassanine, merci Fedwa Garci orthophoniste, merci beaucoup pour cette belle initiative. Merci Fedwa, l'Electek. Yasmine Touradi, donc Fafa Mohamed, merci Dr. Hajis, ces précieux conseils. J'espère que ça va vous aider, Inch'Allah. S'il vous plaît, je veux des conseils. Merci. تفضل مدام ريتا الحلو. عطينا السؤال ديالك ونحاولوا نجاوبوا عليه. Tissab Humida, coucou de Driss, merci. Alors, Fedwa, bonsoir docteur, je vous remercie infiniment. Je vous demande comment gérer les crises d'un enfant autiste qui veut les écrans en cette période. Kima Gounna Qbaila, bon, c'est vrai qu'il y a des gens qui intègrent le live au milieu, mais c'est pas grave. Il a traité le programme visuel ديال الوليد غادي يفهم بأنه كاين واحد النظام اللي خصو يمشي عليه. غيكون صعيب ماشي سهل، ولكن راه حنا دابا يلاه في الديبي ديال الفتره يعني لو كونفينمون بشويه عاد غادي يولفوا الوليدات. نتمناو على الله ان شاء الله ما يدومش بزاف، mais on sait qu'on a au moins pour 2-3 semaines. Donc نحاولوا نستعملوا le planning visuel كما وريتو قبيله plus un timer باش pour signifier بانه الوقت انتهى وغندوزو لحاجه اخرى. وسورتو يعني فوالا هو لو بلانينغ فيزوال. سورتو مني تبغي تحبسي الوليد لي جو، علميه واحد 10 مينوت من قبل وقول له راه باقي لك 5 مينوت. ها انت شوف لو تايمر تك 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 هو كيدور شي باقي غير هنا وغادي. علاش؟ باش كيبدا يوجد لانه يحبس، وكتقول له راه ها لاكتيفيتي اللي عندنا من بعد. ومن الاحسن ان لاكتيفيتي اللي غتكون من بعد لو جو تيليفيزي اللي غتجي تصوب البلانينغ ديالك تكون اون اكتيفيتي فيزيك، ما تكونش مثلا من لو جو غنخرج للقرايه باسكو لا ترانزيسيون غادي تكون صعيبه. دونك بحال تكون اون اكتيفيتي فيزيك ولا اون اكتيفيتي دو بارطاج اللي غديريها انت معاه، ولا باش ندوزو من ان بليزير انتونس اللي داري كيبغيه بزاف لان بليزير اللي حتى هو مهم ولكن اقل شده، وحنا ماشيين بشويه باش عاد نوصلوا لو مومون دو ترافاي. Amal Ben Azouz, bonjour Amal, merci beaucoup. Rita El je me sens trop stressée et j'ai peur de penser trop pour ce moment. Alors, Rita, pouvez-vous nous donner votre âge? Je ne sais pas si on est bon, probable une adulte ou là une ado ou là. Mais ce qu'on peut dire, c'est que c'est une période justement où يعني الخوف هو كاين عند كل شيء. وهاد الفتره هذه ديال يعني حاله خاصه. هاد الفتره هذه يعني كاين واحد المجهول. حنا على اي حال اكثر حاجه اللي كتخلعنا هو نكونوا قبلت شي حاجه اللي مجهوله، وحنا في هاد الفتره قبلت شي حاجه اللي مجهوله. ولكن كنشوفوا بانه الحمد لله في المجتمع ديالنا كاين واحد يعني الدوله دارت بزاف ديال الاحتياطات. بحال بغيتي تقول واحد الوليد اللي خايف، ولكن ملي كيشوف والديه دايرين اللي عليهم باش يحميوه الخوف ديالو كينقص شي شويه. دونك سي نورمال مدام يعني مدام الحلو انك تكوني خايفه. سي نورمال انه لو تو دونغواس ديالك تحسي به طلع. مي فوالا سي جينيرال. il faut essayer de s'occuper. Il faut essayer d'améliorer la qualité de vie. Il faut faire des programmes et surtout ne pas trop aller chercher d'informations sur Internet parce que ça aussi, ça angoisse beaucoup. Si vous, alors voilà, c'est pour ça que je demandais l'âge, par exemple les ados ou là les enfants justement, باش نقصوا لهم الخوف ديالهم. وهادو راه مواضيع اللي ديجا طرقوا لهم الاخصائيين في لي لايف اخرين. انا اليوم بغيت نهضر غير على الاطفال اللي عندهم صعوبات، مي بون رابيدمون يعني الاطفال ولا المراهقين كيرتاحوا بالارتياح الوالدين ديالهم وخاصهم ان اكومبانيمون سبيسيال. ننصحك مدام الحلو ترجعي لي لايف ديال الاخصائيين الاخرين باش يعني تاخدي معلومات اكثر. Alors on a une question donc question inbox. Fouad de Salé, mon fils de 10 ans est autiste. Il est suivi dans une association. Avec le confinement, je veux l'aider dans l'autonomie. Par quoi je peux commencer? L'hygiène ou ranger sa chambre? Merci docteur. Je pense alors bon, déjà l'autonomie على حسب niveau فين واصل l'enfant. Mais c'est vrai que l'hygiène passe avant parce que déjà dans le développement normal de l'enfant, l'hygiène كتسبق
l'autonomie par rapport au fait de manger, de ranger sa chambre. Donc, généralement, il faut, je vous préconise de démarrer par l'hygiène. Et donc, l'enfant, justement, il a 10 ans et il est autiste. C'est-à-dire que j'imagine qu'il y a déjà eu des tentatives. Il faut s'aider par les gens de l'association, تواصل معاهم وتحاول تاخذ بعض المعلومات وتستعمل. راه كاين بزاف ديال لي كونساي. Il y a des sites, كاين واحد لو سيت Participate مثلا اللي يمكن لكم تدخلوا ليه وكيعطيو فيه des conseils ديال comment travailler sur la propreté, comment travailler sur l'hygiène, comment travailler sur l'autonomie en général. Mais كنظن باش نتبعوا le rythme du développement normal de l'enfant, d'abord la propreté ou ranger sa chambre. On peut les faire en parallèle. ما خصغي لي زيكزيجونس ما يكونوش مجهدين، حيت حنا قلنا ماشي هاد الفتره هادي ماشي هي الفتره ديال فاش غنصلحوا داكشي كله اللي تنشوفوه خايب. الوغ انا قلت لك بنتي عنيده، معلوماتي ناقصه. بنتي عمرها 9 سنين وعندها صعوبه في فهم اللغه العربيه، ضروري خاصني نعاود نشرح في الدار. شكرا بزاف. دونك عندها 9 سنين، دونك جو بونس هذه هي البنيته اللي عندها داكور. الوغ بالنسبه لهاد المساله ديال العند، ce que vous pouvez faire, انا كنصحك انه puisque vous êtes à la maison اللي غنقول لك ديري une observation. كنصحك انك دابا ما تحاوليش تحيدي العند، حيت تنظن ان هذا العند كان ماشي نتيجه هذا الظرف اللي حنا عايشينه. الا كان هذا العند كان، وإلا كانت البنيه اون بليس عندها مشكل في فهم اللغه، اذا ديجا هذا مشكل فهم اللغه هو عامل يمكن له يعطي العند، لانه ما غتفهمش لا كونسين، وملي ما غتفهمش لا كونسين غتاخذ واحد الوقت طويل باش تاكزيكوتي داكشي اللي طلبتي منها، وانتي غادي يسحبك بانه عند التاخر في الكلام والتاخر في فهم الكلام كيمكن له يعطينا الاحساس بانه الطفل ما بغاش، ولكن بعض المرات كيكون ما قدرش لانه ما فهمش داكشي اللي بغينا نقولوا له. دونك خصنا نبسطوا المعلومه، خصنا نحديو عنده، نشوفوا له في عينيه، نعطيوه دي كونسين قصار. وهادشي الا كان الصعوبه في الكلام ولا في الفهم هو السبب. وحاجه اخرى كنصحك انك ديري واحد الكتيب وديري فيه اون اناليز ديال لي سيتوياسيون، المواقف اللي بنتك كتعاندك فيها. مثلا قلت لها حكي سنانك، دونك غنكتب الموقف هو انها تحك سنانها. الوقت ديال هذا الموقف فوقاش كيكون بالليل. شكون اللي كيواكبها في هذا الموقف هذا؟ شنو هو ردة الفعل ديالي؟ شنو هو ردة الفعل ديالها؟ وخدي كل موقف اللي كيجيك فيه هذا العند وقيديه وتسناي حتى تشوفي اخصائي اللي يعاونك. علاش؟ لانه دابا انت باغا تحلي واحد المشكل في واحد الظرف اللي صعيب، وانا ما نقدرش نعاونك لانه ما عنديش، واخا انت زدتيني بعض المعلومات ما عنديش المعلومات كلهم. ولكن الا استفدتي من هذا الظرف غير باش ديري اون اوبسيرفاسيون اون اناليز وتكتبيها وتسناي، غتحسي براسك ديجا انت مرتاحه، وما تبقايش تدخلي معاها في العناد نيت عندك. واما تفيريفي بعدا بانها فهماتك، داكوغ. الا كانت فهماتك وبصح هذاك عناد، حيدي انت، خلي مثلا شي حد اخر يتواصل معها يمكن باش ما تصعبيش الامر، لان حنا في واحد الفتره اللي ما بغيناش الامور تصعب عليكم كوالدين وكاباء، لان ديجا عندكم واحد الضغط كثير، الضغط ديال لي دوفوار، الخدمه في الدار، الجلاس في الدار، الخوف، هادشي كله ضغوطات. ما نزيدوش عليها ضغوطات ديال اننا باغيين نصلحوا واحد المشكل اللي كان من ديما بغينا نصلحوه في هذا الظرف الخاص. الوغ سهام الشطابي، شكرا جزيلا دكتوره. مشكلتي مع بنتي عمرها 3 سنين، كتغار كثير من شقيقتها اللي مصابه بطيف التوحد، وكتفتعل اي مشكل باش تبكي وتصرخ، ويزداد الصراخ في حال عاقبتها بالعزل داخل الغرفه. شكرا على هذا السؤال، لان كنت كنتظروا ايفيكتيفمون لو فيكو، المعيش ديال الطفل ديال الاطفال اللي عندهم واللي خوتهم عندهم يعني هذا النوع من المشكل ديال التواصل ولا ديال الاعاقه ولا هذا. تنظن هذا مشكل اللي كان من دائما واللي غيتزاد دابا بما انكم جالسين كاملين في الدار. كيفاش نحلوه في هذه الفتره؟ اللي غيمكننا باش نحلوه في هذه الفتره هو انه كما قلت قبيله بليزيور بروبوزيسيون، انه نخلقوا شي وقيتات ديال اللعب اللي يشاركوا فيهم بجوج، ونحاولوا ان كل واحد فيهم يلقى
نفسر مثلا داك البنيه ديالي كيفاش تواصل مع هذيك اختها اللي ما اللي التواصل عندها قليل، نفالوريزيها، نساعدها انها تساعدني، انها تحس براسها بانها اوتيل. ما تنساوش بانه هاد الاطفال راه كيحسوا هما بواحد، في نفس الوقت كتحسي بها كتغار منها، ولكن راه يمكن يكون هذاك ماشي غيره، يمكن يكون خوف. لانه الا اختي بحال هكاك، واش انا ما يمكنش واحد النهار نكون بحال هكاك؟ وعلاش هي بحال هكاك وانا ماشي بحال هكاك؟ يمكن مثلا بلا ما نشعروا نقول لها واختك مريضه عطيها لو جوي. ايوا اذا كون كانت انا كنت مريضه كان يكون احسن. اذا راه كاين ماشي غير ما نسميوهاش ما نسميوهاش غيره، راه كاين بزاف ديال الحوايج خصنا نشوفوا ما وراء هذه الغيره. النصيحه الثانيه، بما انه غالبا انت والاب ديالها في الدار، الا كان الاب معاكم قسموا وقيت اللي انت تعاود. دونك كاين الوقت اللي غتلعبوا مجموعين، وكاين الوقت اللي غتاخدي البنيه اللي ما عندهاش صعوبات وتلعبي معها بوحدها، ويكون الاب مكلف بالطفله الاخرى، وعاوتاني تقلبوا بحال هكا. وكنظن بانه هذا الشيء يمكن له يساعد، ولكن غير فكري فيها من منطق ماشي ولا بدا غيره. فكري فيها من منطق عدم فهم كيفاش هاد اختي انا بغيت نلعب معاها وهي ما بغاتش تلعب معاي. واش سهل انه انا نفهم بانه بحيث ما عندها صعوبات في التواصل؟ ماشي سهل. دونك خصنا ناخذوها من منظور اخر باش ما نطيحوش في شي حاجه اللي هي بحال اللي كنستعملوا بالنسبه للاطفال جوج وليدات بيناتهم اللي ما عندهمش صعوبات. خذي وقيت مع هاد البنيه بوحدها. ما عمرك ما تقولي لها يعني لا حيت بختك مريضه انا داكشي علاش غادي نبقى معاك. لا، عطي كل واحد وقته، كل واحد حقه. وبشويه بشويه من حدها غتكبر، من حدها غادي تفهم ان شاء الله. رقية، من فضلك كيف نعالج شرود الذهن وانعدام التركيز عند اطفال 12 سنه؟ هذا موضوع ان شاء الله اللي غادي يطرقوا له الاخصائيين ديال لاي ام سي الاسبوع الجاي. دونك نخليك ان شاء الله حتى يعني تستمتع الحلقه كلها باش يكون الفهم احسن، لان هذا مشكل خاص. عبد اللطيف نقرات: Bonsoir docteur, mon fils autiste 7 ans, non-verbal, chantonne occasionnellement. Ah là là, اسمح لي مشى ليا لو. alors voilà, chantonne occasionnellement, il lance la plupart du temps des cris, on prend beaucoup de temps pour comprendre ce qu'il désire, il nous donne l'impression qu'il veut s'exprimer et s'énerve quand il ne peut pas, il refuse aussi qu'on lui demande de faire quelque chose, il comprend la consigne, il l'a fait dans la plupart du temps, mais exprime son refus en criant. Il refuse aussi qu'on lui impose une toute petite activité. Il peut le faire, mais il exprime son refus de collaborer en criant. Alors, سي عبد اللطيف، إلا كان هاد الوليد ديجا انتيغري في اون اسوسياسيون ولا في اون ايكول، تنظن ان يمكن لي نصحك انك تحاول تتواصل بار سكايب مع ليدوكاتريس اللي كان مولف كيخدم معاها، باش pour amorcer un petit peu quelque chose. كما قلنا في الاول ديال لو لايف، ce sont des enfants، هاد الوليدات اللي جوستومون الوغ ملي كيكون عندهم مشكل التواصل سون روتار مونتال اون بلوس وعندهم قدرات في الفهم، كيجيهم انكور الوضع انكور بلو كومبليكي باسكو كيفهموه وكيحسوا به اكثر. دونك essayez de lui expliquer ce qui se passe parce que je pense que c'est un enfant puisqu'il parle et qu'il comprend. يمكننا نفسروا له شي شويه. essayez d'utiliser des schémas et des choses باش تفسر له بان هذا وضع قصير، وحاول تواصل مع لورغانيزم اللي كان فيه باش يساعدك، لانه يمكن الا شاف الا رجعتي له لي روبير ديالو اللي فقدهم غادي يطمئن وغادي يتقبل انه يدير معك شي حويجات. Safa, merci beaucoup, merci Safa. Comment améliorer le comportement d'un fils de 4 ans, retard global du développement, trop agité? D'abord, c'est pas le moment. D'abord, pour l'instant, occupez-le, beaucoup d'activités de plaisir, alternez entre les personnes présentes à la maison, laissez-le faire des choses qu'il aime, et puis le travail sur le comportement se fait sur le long terme. Nourdine, bonsoir, mon fils 3 ans, TSA, il a fait des séances de psychomotricité, mais pas beaucoup. Et on n'a pas la suite. D'accord. Nada, 8 سنين ما كتشبعش من اللعب، واخا تلعب نهار كامل. ملي كتكون تقرا كنزرب باش تكمل وتلعب وما تركزش مشطونه بزاف، ولكن ذكيه. دونك هنا غادي مدام ندى
نصحك تتبعي هذا لو لايف اللي غيكون ان شاء الله على لو تي دي اش، يمكن تلقاي فيه اجوبه على السؤال ديالك. Alors, c'est la suite du السؤال ديال سي نور الدين. Comprends pas, parle pas des conseils, merci. Ne parle pas, ne comprend pas et ne parle pas. Il était ça, il fait de la psychomotricité, des conseils. دي كونساي غيكونوا على حساب بون عطينا بزاف ديال لي كونساي من الاول، ولكن على حساب الا قدرتي تحدد اكثر. ميرسي سهام، ميرسي pour vos encouragements. Comment faire avec des jeunes trop trisomiques, là aussi c'est une question trop vaste. Donc je pense qu'on a répondu à suffisamment de questions. والناس اللي يعني الاسئله اللي كتعاود يمكن لكم ترجعوا لو ديبي دو لايف راه غتلقاو اجوبه للاسئله ديالكم. كنشكركم بزاف على التواصل ديالكم، كنتمنى انه هاد النصائح تكون ساعدتكم، وكنتمنى انه ان شاء الله يدوز هاد الفتره بخير وعلى خير، وانه نخرجوا منها بامور ايجابيه. بغيت نقول غير ما تنساوش انكم ترتاحوا حتى نتوما، انكم تعتنيوا بنفسكم، لانه راحتكم فيها راحه وليداتكم. وشكرا لايمسي اللي عطاتنا هاد الفرصه باش نتواصلوا معكم، وان شاء الله لا نوتر لايف ان نوتر سوجي، وتصبحوا على خير.